हम अल्लाह ताला के नाम पढ़ने लगे हैं। ये मेरा प्यारा बेटा इब्राहिम है जी, सुनाइए। या मन हुवा अल्लाह المتكبر الخالق البارئ المصور منعلي القاضي الباسط القاضي راجف معز المذل السميع البصير الحكم العليم الخبير الهلي الرقيب والوري الحبيب المقتل المعين المبكي المعين الخيور الوابي الباسط النازل الصمد الخير المتتم المقصر أول آخر يا الرابي الباسط وادي مدعي برد وكل والمتكي معه مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني الماني الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور الهادي ليس كمثله شيء السميع البصير اللهم سيدنا محمد وعلى آله اللهم صل على محمد وآله. ما شاء الله जी, ما शा अल्लाह।